والله كأنك شايب. محمد فتحت لك. حلو والله، عيب قسما بالله العظيم. يعني انت كل يوم فاتح بث ما تقول لي حد، وانا ادش وادعمك واقول لك بل. حلو، ايش تبي؟ شوف بخلود، تخيل بخلود ان مالس عنده no subscribers، تخيل. يبه مالس no subscriber، ما اقدر. ابو حمد خيي شنو؟ خيي شلون مطالع خيي؟ شنو ابو حمدو؟ I am ready. I hope you are too. خذ ال link خيي، خذ ال link، خذ ال link. ها. What I look like. Come find me. اي ها، كنت عليك. wing PK، wing PK، كل game wing PK، wing PK، ما في. سولف عدل. I said danger close. Weren't you listening? Prepare for battle. خالد اذا في wing. عمر انت كتبت حرام عليك. اي انا تعال امسك ال loot نفس الرجال فحوله. انا ورا، انا ورا، انا ورا السبلايات، ورا السبلايات ابو خالد، انا ورا السبلايات. خالد معاي؟ شوفوا لي وين جوتو. والله معي خرواته. شو الاسلحه اللي موجوده؟ شو المتوفر؟ سوق. حلو. عري ماستف براولر براولر. براولر. عمر دامك ما تبي ما تبي خل السبلايات حقنا، احنا الحين نبغي. البنفسج. Optics here. Mid-range. I need it. Got to help up. Peacekeeper here. Peacekeeper. Shotgun bolt here. Level 1. Taking a moment to recharge my shields. أوه، شكله بيجيك جيم دبل اس ام جي. Taking a moment to heal. شوف في اثنين. اثنين. في اثنين. اثنين. ما في وينج. خلاص والله يجيك. صدق؟ Shotgun bolt here. Level 2. Ready. It's time. بل. والله بل. والله بل. والله نسكر بل صراحة. أنا صراحة شفت من نواف ما أدري. 2. Dibs. اي، تعرف احنا شهرتنا في البيت. خي انا YouTube streamer خي كنا. Warning. Movement in progress. Good. We're inside. Marking our surroundings. أربعة. Energy ammo here. Medkit here. I need it. ثم الحالة يا رب يطلع لي وين. Grappling. Medkit here. Care package being delivered. Care package coming. قال Optics here. Close range. عطاك جامرون بل والله بل كت اي كنا كتاتي الوضع. Barrel stabilizer here. Level 2. كنا الوضع ضرب خمسات خيي وعشرات. نواف يجي يعطيك كل واحد يخلي باله من غليغه. I am taking fire, friend. Reloading. الو، double rampage. Giving my shields a recharge. Opening fire. الغزالة النايمة. Shields. دقيقة. Giving my shields a hey. recharge. Setting up a zip line. Repairing my damages. خذ لحالك. Someone traveled through here recently. Scanning the. Someone traveled through here recently. يقول لي راح على Someone traveled through here recently. Hostile over there. Down. Let's enemy over there. Extended light mag here. Level 3. تأخر شوي. Let's go this way. Bless me with sight. Trust in the Old Father. ماشيين؟ I'm taking fire. Blasting the enemy. كانك Marking our surroundings. Follow the tunnel. واحد فيهم 100 100 120. I set the portal. Recharging shields. Scanning the area. Arcstar out. I'm taking fire. Taking damage. Enemy down. We just eliminated the whole squad. We got the kill leader. Good choice. Replicator being delivered. ها؟ They're dropping a replicator. ما ادري بس dog shit. Extended light mag here. Level 4. والله عم السكنات وعم المتعة وعم كذا والله. تعرف لا. حمد، شفت ال damage صح؟ شفت ال damage، شفت. انا ما اتكلم، انا wingman يتكلم. من علي الحرام وذمتي ذمة. Evo shield here. Level 3. Who's ready to fly on a zip line? I am. Scanning for the next ring. Check your minimap. Scanning the area. Grappling. 1 minute, ring's not far. Half the squads remain. Let's keep winning. Careful. New kill leader. ال Wraith عنده rampage عمر ويتحراني غبي، بمسك الباب وبقعد ابيك على الباب. يعني شو اسوي؟ كل ما يكسر الباب اضربه وارجع، يكسر الباب الثاني اضربه وارجع. والله سويت له. الحين بيحملني بالصوت المزعج، بيقولها شوف، يعطيك شي يمين لا يسار شي، يا صوت يعطيك، يا شوف، الله يلعن صوتك، الله يلعن صوتك. هذين هاني وهوزس اظن تو شفتهم في ال kill feed. تعال تعال، بحط zipline، بحط zipline على ال zipline حقهم فوق. يخي زبايزب والله زبزبوني يا حبوي. ما جو عندي. في team ثاني قاعد يصفق فيهم. دقيقة دقيقة، شوفوا اي team قرروا، اي team تبون تضربون. من ال Wraith knock. لا لا، كلت زق، كلت زق. لا اني. Incoming care package. عمر معك portal، خذني. Follow the tunnel. واحد بس الحين شوفاني. شوفوا شوفوا شوفوا، جاء باقي هاني بياخذ portal يمكن. ها. This won't hurt. Hold on. وين؟ اوه مو شي. I won and I'm number. Isn't that a combo? It's similar things that happen. اه والله لقى معاه طق راي، والله والله تنكيه عبد. لاعب هوزس المفضل. يلا الغزالة النايمة يلا. يلا خلاص الحين وقت الجد، وقت الهبد. نعم 3 3 X اشتقت له. حرام عليك، ترى انا اني ذبحني زابن. يبا انا منتبه والله، والله شيله كان تحتي شو زابن. قل حرام عليك. انا قلت حملني اليوم بينيك اللوبيات وما ادري يسوي. ول عبد اخر شيء الفولت على طيزه. بل اعطيزك نايتشك نايتشك خيي. والله بس كان ما بس كان خاطري في هذا. شوف الحين، شوف الحين الفلوس استثمار، هذه استثمار حق الجاي. بس اخذ المهم. شوف هذا مهم بخلود مدح لي، شوف اي شيء بخلود يمدح لي اعرف انه قوي OP. والله حماني ما ادري وين قاعد يالف. شكلها طلعت نتيجة الاختبار وعطاها لا ود قحبة. اي 74 سجن ما دخلك خيي، كنا تنافس انت والمصري كنا. الغزالة القحبة. حرام عليك، الله يلعن صوتك. مهند الثاني افتك من واحد يجيني الثاني. ها شو خيي بصيل، خيي ابو بكر سالم الابو، انا خيي وولدي اصيل ابو بكر سالم ولدي خيي. احس ودي اغير skin دار 3، يبغي له كنا يبغي له هذا وينه وينه كنا سويت له. والله ما ادري وين صار القحبة، اختفى من الحساب. هذا رقم واحد. بل محمد جالس تشوف؟ ايش رايك خيي؟ قول والله والله حلو. شو رايك في هذا الزين؟ حلو، اللي تلعب فيه حلو، اللي ما تلعب فيه مو بحلو، على كيفك شي، ذوقك زق زق كأنك عمر. اقول لك حمود، عمر هالايام تقول له تعال العب. عمر تقول له الايام تعال العب، يقول لك لا والله بروح انام. شويه تشوف مايا كاتبه، شوف مايا كاتبه looking for one with روزسكي. حبيبي حرام عليك. حمود تبغي تشوف game شو؟ قول لي اختار من اسلحه. Rampage، Longbow، R3، R9، Wingman. Longbow؟ باي؟ اي عطني Longbow يا الحبيب. والله لا تشوف لا تقول بال. Longbow ولا Sentinel؟ قرر. خلاص Longbow، تبغي Longbow يجيك Longbow. خلود نزلني مكان فيه attachment Longbow. بال. يدق على وجهي، يطلع جبه ويضربها على وجهي، تب في اليبهة. Oh, but you were so close, darling. حرام عليك. Looks like I beat you. High five. Better lies below. Yeehaw! غير يور اسود خيي، كنا واحد كان يعطيه boost هذا. Here goes nothing. والله كان يسوي له boost، تدري؟ اخوي، تعرف انه مسوي له boost؟ كلاب هذا يريور اسود الاول على Caustic في الكويت، ما ادري شو. لا لا، صدقني صدقني، شو اسمه مسوي له بعد. انا ورا باب. Might be something good this way. كانك قاس نزق وهو مقاس مزق. ما عندي سلاح، ما عندي سلاح. Eyes are open though. Next ring's far. They're shooting at me. They spotted me. I'm taking shots. I'm down. Let's go this way. Using grapple. I am taking fire. Enemy taken down. صوت عمر. Reloading. Enemy taken down. Recharging shields. Fire on the enemy. I am taking fire, friends. Cold, compadre. حرام يا اخي عمر، انا جيت هني عشان اشلد واخذ راحتي، بس هو جا ريز القحبة على طول. You're lucky. I like you. والله العظيم والله انزق عليهم. Yep، ما ادري، وبعدين جام وراي ما ادري كيف. والله لو longbow، والله انا لو كان عندي grapple اول ما ضربت لوكتين head، ترى لوكتين يوم جاء تعرف كم اعطيته؟ 112 head. لو عندي grapple والله على راسه بال Sentinel خلف عينه. ان ال Wraith والله ال Wraith مسكين، والله ال Wraith مسكين. Yep، ترى انا قربلت ورحت ال supply اللي بعيد عشان انت تاخذ اللي في البداية. ما احنا توزيعنا زق، وانا كل مرة قاسي زق يكون انزل على الجناح واقربل. Yep لازم. والله المفروض افوز، انا غلطتي والله. ها حمود خلاص انت انا اعطيتك game. اي بس يعني انت لازم تعذرني. Ping عالي، ping عالي. حلو. والله العظيم ان اذا صوتك تمشي، والله العظيم انه you are gay. زين، والله انه you are gay، والله العظيم انه you are gay. عندك سوني 5، صوتك عالي، gay، والله gay. اخي اخي، صوتك يا اخي كنا صوتك sexy. حمد حمد، غار يوم اكلم Most Wanted ولا ما تغار؟ ماشي. الحوثيين ارسلوا drones، طيارات تو. والله اي شيء السعودية تقوله لازم انت تقول تم، والله بدون ما تسأل، بدون ما تفكر والله. We will defeat all of our enemies. تعرف، لا تعرف شو تبي فيهم؟ Got everything you need. هم اسمهم خادمين هم رئيسهم اسمه خادم الحرمين، المكان اللي انت تصلي له لازم تسوي يعني تحميهم. This is your champion. لا اذا انت بوذي تصلي على بوذا في الهند، هاي مشكلتك. ابو غليد حمود بوذي، روح نرامبارت، روح روح لين ما عمر يصطلب ويعرف يفوز ال contest ويكون فحل. تعال يا ابو مصير. ابو قاسم، بروح هني. Let's go this way. في team يحاول والله لا اعطيه، لا يمين لا يسار، يبا انا هني. Might be something good this way. يا دي حمود، longbow ولا sentinel بسرعة؟ شباب شوفوا لي longbow. بو زق والله حمود، بو زق زق. بل. بل. حمود تبغي كار ولا فولت؟ وخذ بعدين تقول ما اسمه يضبط. في longbow ولا ما في؟ Sniper stock here. بل. Level 3. I could use that. إيه، بس ما في ذهبي اقصد. Already inside the. I need it. First blood, and it's not us. Wonderful. هاي Rampage R9 Flatline 2. Gun bolt here. حمود تبغي R9 ولا Volt بسرعة؟ خذ داخل R9 تلعب انت وعمر، تبغون ال Flatline؟ انا والله ابو خلود، والله حمود شوف. حمود، والله ترى ابو خلود يوم يكون معاك في ال team زبك تحس يطول، ما ادري شي، لا شعوريا. شي يا حمود، تعرف حتى ابو خلود يعني مثلا قبل ما يجي حد مثلا يلعب معانا في squad لازم يجيب معاه يعني دكتور يكون كاتب له انه عادي يلعب. تعرف ليش؟ في ناس يكونون مخانيث، يعني ما يقولون انهم مخانيث وقاصين زبهم، يجي يطلعون مع يلعبون مع ابو خلود يطلع لهم زب مره ثانيه، هني ابو خلود تخرب العمليه. اي شنو؟ إي. Grappling. بال والله والله بال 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 بال. Stay, 'cause someone shot you with my gun. بل بل عطاها جاهم رول. ابغي sight حبايبو، ابغي light حبايبو، sight و light حبايبو. هذا ال light اللي عندي حبيب. Ammo. Rampage، ال rampage خي كنا. Line deployed. Shot fired at me. Recharging my حلو، ابغي sight. Shooting at me. Target over there. هذا هبدني عمر، عمر هذا هبدني، هذا هبدني. لا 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 لا. My shields to recharge. Shots fired at me. What? Reload. I am repairing myself. Downed a hostile on Scotty. Marking our surroundings. جايكم جايكم. Reloading. New kill leader. Watch for them. Enemy down. والله اقول لك. Grenade. شوف الحين الاخير خايف لقيت انه Getting shot at. والله اني فعل كيف قاعد العب في الفايتات، ارجح الكفه لفريقي دائما في الفايتات، اعطي دائما first knock، اعطي اشياء حلوه. A moment to heal. شوف. Recharging my shields. الو الو هلا. هلا حمد، هلا حمد، هلا حمد، انتبه، شوف كيف قاعد العب، شوف. اوه اوه، big dog. Attention. يا big dog، يا big dog. Care package on high. يا شوف حمود، شوف هني في واحد مبيك على عمر charge rifle، اعطيه شي. Using grapple. Marking our surroundings. خيي كنا ابو حمد قاعد اضبطك لقطات خيي. Longbow وينك خيي؟ شوف ال longbow يتحول wingman خيي. Cracking. Give me a sec. اوه 3 اكسون يا خيي. I will not be long. الحبيب يا حلو، عطني شنطتك. لا تعال شيل ال bats انت مالك اول. Here. Close خلود. range. ابو مصير، ابو مصير. I'm crafting. ابو خلود، انا يوم اقول ابو مصير عنصريه ولا من حب وتناغم؟ طريقة الجول خي، طريقة الجول، رونالدو وسع له وزرقها له في الجول، زرقها له في الجول يا زول، عليك الله رونالدو. Optics here. Sniper. خي كني 6 times البيرو TSM البيرو. هل كنا بيطلع لي كريبروني يا حمود؟ ترى ال Kraber اضبطك عمر، والله من زمان ما لعبت، انت كله تلعب Kraber. اوه هذا تحت موجود. اي شيء ثاني خذه. G7 حلو، رقم 1 عمر، سلاح فنان طلاقي قوي. Setting up a zip line. ما اوه لوبتك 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 لوبتك. برمي في 3 X ها. Hostile over there. يبي بتاخذه، برمي لك 3، برمي لك 3 X حتى، تعال. Opening fire. Never mind. حلو، عمر صفقه كف واحنا قاعدين تحت ال open. Made a hit. عمر بنفسج. Squads remain. Let's keep winning. اعطاك عمر بنفسج. وين عمر؟ Might be something good this way. وين هني؟ نضربك نضرب بابا. Scanning the area. واحد واحد بابا. اشوفهم، واحد هني في النص. They spotted me. I'm taking shots. وينهم؟ Listen, let's move here. Marking our surroundings. Trust in the Allfather. Grappling. Bless me. Firing. Round two. Beginning ring countdown. I'm taking fire. Down the hostile at Scotty. Took out a hostile. Replicator. Scanning the area. Got a replicator coming in. Reloading. Reloading. Need to recharge my shield. Giving my shields a recharge. Level 5. Patching myself up. Repairing. عمر no respect، شوف. Taking a moment to heal. Using grapple. خذ اعطاها روبتل، هذا الروبتل. اعطاك سويت النموذج لو ما ينفع الندم. وين انتم؟ It's zip line time. Marking. يعطيك اندب. The ring is longbow here. Sniper ammo here, if you choose. الويندوز اني 10K و The enemies are shooting at me. والطا وين؟ والله تعالوا جنب عطيزهم شباب. Recharging my shields. One part. السلاح حقي. Champion made a poor choice. Here goes nothing. ما ادري، انا من بعيد شفت وقفته احس وقفة ديوس. Scanning the area. نشوف وين راح. Getting shot at. Yep. اشوف انت صدق فحل ولا لا مستفحل. وين؟ I love loot. Reloading. Taking a moment to recharge my shield. Yep. Healing my wounds. Line deployed. زابن تحت. ها يا ابن الستين قحبة. All father, give me some. Getting shot at. دخيل يقول full team. ابى اربي ما يبنق. Yep. تقريف. Hello. عطني scan اول ما يمديك. لا تقول لي داخل. هذا ازعجنا. Another squad's attacking. Focus. Enemy down. Recharge my shield. I am taking fire. ابيك القحبة. Recharging my shields. They spotted me. بنيد بنيد. Shot. Arc star out. Throwing arc. Marking our surroundings. Reloading. I am taking fire. I have fallen. Thermite grenade out. Throwing arc star. Coming to kill us. عمر team ثاني وراي. They spotted me. I'm taking shots. Recharging my shields. Yep، تعال معي. Enemy down. Just us left. Enemy taken down. Got a friend's banner. This is great. Reloading. Patching myself up. I am repairing myself. Watch yourself. معي two four. Squad attacking. Ready. It's zipline time. I am taking fire. Care package on high. Favor from the gods. I am taking fire, friends. Direct hit. Direct hit. Got him. تعال يا ابن 60 قحبة. تبي KB، تبي KB ها؟ كلهم منشقين، كلهم منشقين. الله لجيك وبطيزك بطلة، خلي طيزك يتم يشق يطلع دم والله. سمعت. Taking a moment to recharge. إيه، مو team كامل هذا، انا اعرف سولو هذا. Charging shields. الفد واحد ديوس. هذا هو الديوس. حلو. Marking our surroundings. I am taking fire. لا friends. أوي. ول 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 ول. They spotted me. I'm taking shots. Fire. انا يا انتو، والله يا انا يا انتو. Recharging my shields. Reloading. You're shooting at me. Reloading. Shots fired at me. I downed a contact. ها بلا down down. تعال تعال. Here I تعال نشم مخنوث بعد one shot. Reloading. Our enemies have met their fate. That's falling. Healing up. Come here baby. Not over yet. بل قلبك. لا لا. خذ knockdown. Taking shots. يا عمري. Opening fire. Bless me. Lay low. I will. خذها، في armor swap. Patching myself. انت ايش عندك بال backpack؟ Grappling. Yep. Recharging. يبي اشوفهم full team، full team اظن. Contact with enemy. Taking a moment to heal. ورا هذه في واحد الحاله، اذا يمديكم تحشرونه والله ترى big عمر ورا هذه. Spotted. انا اروح ابشه. I'm taking shots. Scanning the area. Calling upon nature's strength. ايش فيهم شي مخانيث؟ Stop firing at me. Using grapple. I downed a hostile. Marking our surroundings. اوه، ال longbow زق زق 2 4 3 X. والله والله، بس شو team يلعبون triple charge rifle. Apex champions. قحبه. زين خذ بعد، تعرف sniper عن sniper يفرق، شيبنا. يا رجال صب لي حليب عطانا. Train yard، حلو. ترى احنا train yard، احنا اليوم بخلود. يو بل oh yeah. يبغى اكل شوي. خذ يلا، خلني ب500 بطلع. حلو، عندي جامعة باكر يا الحبيب. بل اتفق ما كنا باكستاني. نعم، تبغى Subway؟ لا، بس Subway. Yep. بل احس في زب طويل، زب طويل بيدش. عم الدنيا. عمر سأل عن الخلطة حقت الأسنان. ها؟ السلام عليكم. السلام عليكم. جاء وعطاك السلام عليكم. بل Listen and fight. If the gods will it, Vivenna. We will defeat all of our enemies. 24 ساعة ضرب خمسات. Introducing your champion. I fall only when the gods will it. يا رجال. You thought you were better than me. هي يوتيوب خيي، كنا الناس طورت حبايبو. مات. خذ في team مرة سابقنا. الا decoy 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 ناكوي ناكوي. ايش فيك يا عمر؟ تبغى spicy نيتشك شو؟ ترى عادي قول. نفضل party ترى عادي. وينهم؟ يا خي كنا كله بثوث وحركات خي. بل تسوي wing wing. تسوي wing يجيك wing. طيب انا legit. انا legit. حمود انت شو تحس؟ legit ولا لا؟ الجت واحد من بين الشباب كلهم. Watch out for the new kill leader, friend. ما ادري تعال. احس في واحد هني ساكت الحين ما يتكلم. يعرفه. بل بل والله سبايسي ما في شيء شرعي الا اللي انت لابسنه الحين، والله هذا هو الشرعي. تيشيرت الارجنتين. بل. الابيض والازرق. اي هذا نادي العرب خي، هذا نادي العرب الكويتي، الابيض والازرق. هي جنة العرب الكويتي مو برشلونة. يلا خل نروح ال fight. افك. 1 minute remains. The ring is close. وش هال skin عم السكنات فيك. yep، انا احب العب فيه، انت تحب تلعب فيه ولا؟ Great. The ring is close. Less than ولا a minute. انت تحب يعني تكون قاعد. اعطاك، انا احب العب فوقك بالاخر، انا احب اجي فوقك وادور. خلاص والله ايش ماشي بل بل. عمر عمر يا اخي عمر. Almost there. Close to the ring. هليكوبتر هليكوبتر. All Father, give me sight. Heads up. The ring's moving. الو. الو. Shield battery. ماشي، خصياني قام تعورني خيي، اي كنا خصياني قام تعورني. Energy magazine here. Level 2. I could use that. فخر العرب هذا ينافس محمد صلاح. Incoming. والله ابو خالد شكله زعلان منه. عم بيعطيك انا ميو. Barrel stabilizer here. Level 2. وصل عنده النت خي، كنا ال ping عنده 4000. لا ثواني، انا 8000. الله تنكا فيكم ملقلقين. شوفوا خلود كيف يمشي، شوف الراعي خلود، شوف بلد. Shot a cargo bot. Barrel stabilizer here. Level 3. I need it. هذا ابو خالد، هذا ابو خالد عطاها I need it، I need it. هلا. Barrel stabilizer here. الامور طيبة. الياف الياف الياف. Be strong, when weak. Be brave. Be strong when weak. Be humble. Be humble when hardest. يعطيك بلد. Use that. خيي كنا ال party صار ثقيل خيي، ثجل. هلا والله كويتي. ما يلس اعطاك عبار، ما يلا ما هليكوبتر هليكوبتر. All Father, give me sight. ميلس ميلس خيي، ميلس خيي، ما يلس. الله المتنكة. ميلس ميلس، ما يلس، ما نقول ميلس ميلس، والله احنا نقول ميلس. ديوانية خيي كنا تقولون. خيي كنا ديوانية. حلو. خلايقة، عمر يبي يرقع الحين، اعطاك خلايقة. كلام واضح، ما يلس، انا ما يلس. ماشي ماشي. There was a recent battle here. قدامنا قدامنا team، صوت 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 صوت. حرفيا قدامنا team حاليا نفس الوقت. Recharging shields. Yep، تيمين تيمين. عبل. I'm repairing myself. Get shot at. Reloading. Enemy over there. Recharging my shields. عمر خذها. الله يتبني شيء انا عمر محمد ويديك صار يتبنهم شيء. Bless me with sight. Enemy over there. ايه. Taking a moment. قرف صارت. Giving my shields a recharge. This way. Repairing. This way. Let's go. هني zipline؟ لا لا، ما ينفع ما ينفع ما ينفع. Giving my الفايدة؟ shields a recharge. ما شي فايدة. Charge my shields. وين نروح؟ يلا تعال. Zipline. I am. لف هني ابو خلود. This way. I am repairing my Yep، لف. Using grapple. The ring's closing in a minute. We're not close. 45 seconds. Ring's close. Optics here. Close range. هلا هلا، حطف مكوة الناس الثانية. We're close to the ring. اعطاك الماي. لا، خرو خرو حزام، خرو حزام. ما ابو خلود خد افك. عمر وايد تيمات والله. انا ال fight اللي اطلع منه اذا رجع دائما اموت، بس يلا كيفكم. عمر يقول يبي يرجع فايتهم بخلود، اقول له وايد تيمات للحين اكيد ما طلعوا. هو جاي. Opening fire. Reloading. Marking our surroundings. They spotted me. I'm taking shots. Ring closing. Recharging my shields. The ring is moving for life. حلو، قسما بالله كسم اللعبة. Taking damage. Reloading. Reloading. لو هذا. Downed a hostile. تعال تعال تعال. Scanning the area. Reloading. Don't worry, I'm here. Care package on high. All Father, give me sight. Need to recharge my shields. Patching myself up. Reloading. Gods favor my aim. بل Squad. Have this remaining. Shotgun bolt here. Level 3. والله شفت كيف حمود ما قدرت اروح لك اسم اللعبة. Yep خذ، والله ما قلت مصدوم والله. Extended heavy mag here. اسم اللعبة. Recharging my shields. Patching myself up. Next. Taking a moment to heal. Repairing my damages. Replicator incoming. كيفكم يلا. Taking a moment to heal. I am repairing myself. Healing my wounds. احس نروح هني، ننحشر اذا رحنا يمين. احس باقي 10 تيمات. والله fight هذيك الجهه اخذها. هني بيكون كل التيمات موجودين هني. كيفكم؟ بس تبغوني؟ يلا ها. Healing my wounds. يلا. Who's ready to fly on a اعطيني غازات، يا رب ما يكون في rat، يا رب ما يكون في rat. 1 minute. Ring's pretty close. نروح جهة Capital نشوف اي team. قحبة. طيب. Using grapple. New kill leader appointed. New kill leader. Watch for them. جايك. Bless me with sight. Enemy spotted. In combat. Throwing Arc Star. Grappling. Already inside. Delivering care package. Scanning the area. Another enemy down. Scanning the area. Smart. Kill leader down. Reloading. Team ثاني. القبي ازرق واعطيته head. Marking our surroundings. دوز دوز، والله جريتهم. نيني فرنيت فرنيت، جيب الحالة. لا لا، جيب هني، جيب هني. I'm taking fire. I downed a hostile. I am taking fire, friends. Recharging my shields. Taking a moment to recharge my shields. حمد حمد، قل له قل له حمد، قل له قل له قل له. Recharging shields. قل له قل له حمد. حد يريز، اظن شو اسمه، مو بيريزون. Yep. Firing. Recharging my shields. Let's go this way. Recharging shields. The enemies are shooting me. اقحبه قاعد لي head glitch الحين بسيف حل. Minute. Shots fired at me. They spotted me. I'm taking shots. ازعجنا هذا. I'm down. Reloading. I bathe in the blue. Reload. Enemy down. Reload. I am taking fire. I have fallen. Don't worry, I'm here. ريس ريس، الحين ما بوقف. I am taking fire, friends. لا، باشين باشين باشين، صبر بخرج. Fire, friends. Here I go. Hostile smoke. لا. They spotted me. I'm taking Maybe next time you should try a different path. Shotgun shield here. Level 2. ما مكان جيتكم على طول. والله يلعن صوتك، صوتك زق، صوتك زق يا حمود، صوتك زق يا حمود. لا تغني، لا تغني. حمود عم ال wing ولا خلاص اكتفيت من ال wing الحين R3؟ بل yep، اي شيء غير R9. حمود بس كان يبيك تسمع عمر كيف يستانس يوم هو يلعب ويا مايا، يروق يروق يسولف. وهو يسولف وايد. من هذا؟ يمكن هذا Twitter Blue، ما ادري شو اللي عندنا في امريكا، كنت اقول لك عنه من شهر. Yep. اسمع، شو رايك في الدقة؟ تعرفها؟ ايش رايك فيها؟ Fucking for hours. That pussy got power. Pussy got power. تعرف هاي؟ اسمع اسمع. Visual, Maybach truck in the coupe. Only time I'm going back and forth is for the juice. Yeah, you still got me in. تعرف هذا؟ حلو، محمد اعطاك وضعية الميت. شوف بطرشك اغنية حلوة. اسمع يا حمود، هاي طرش حق حبيبتك هالاغنية، على طول بتصور لك. على طول. غير كاب كاب من بدينا نغير قمنا نخسر. Join me, Fly Fighter. طيب. Fight strong. ما لعبنا أمه. Trust me, I know what I'm doing. I cannot ال game اللي لعبنا فيه نقبل فزنا. كريت. This is your champion. واحد قديم. I have no regrets. It's not in my DNA. زين. This might be a good عمر بخيل ترى قاعد يدق ها. battle lies below. قلت له اخر كم game قمنا ننزل غير cap خسرنا، يقول لي كله من راعي ال Longbow. بل ايه بس ما يبطي gold. ايوه. The enemies are shooting. والله العظيم لاني شمك يا قحطة، لا تضرب. ضربني على قصتي. Round one. Beginning ring countdown. Attention. First blood. Wingman here. First blood. Lucky me, I have an extended sniper mag here. Level 2. يغيي. قل. Level 3. Dibs. Marking our surroundings. Mastiff here. Medkit here. Dibs. Syringe here. بل أعطاك الله، الله يسلمك، الله يسلمك. R301 here. كيف حالك البكير؟ انت الملس تلعب مع خالد سيار. الله الله اكبر. ايه ازعج امي كان نبغي سايت دي اكس 2 اكس. بس حمود ضبطتك والله باللونج بو فرتن صراحة هسه وشيء. Might be something good this way. 1 minute before the ring closes. انا بنتظر وايد. To fly on a zip line. I am. تروح مع حمد، حمد ذبح وخلص عليه. شوف الثانيين. Reloading. Getting shot at. Opening fire. Reloading. Need to recharge my shields. 30 seconds. There is another squad. They are attacking. Another. Enemy spotted. Recharging my I have كم اللاعب؟ Getting shot at. Going دقيقة to دقيقة. Lay low. I will assist you. 10 seconds to the ring. It's close at least. Taking fire, friends. Using grapple. Taking a moment to recharge my shield. Recharging shields. I am repairing myself. Getting shot at. Punching a tunnel. Down. I am taking fire, friends. Yep. Giving my shields a recharge. Taking a moment to recharge my shields. Taking a moment to heal. جايين. Package being delivered. I'm taking fire. عمري. Care package on high. Downed a hostile on Scotty. Took out. Recharging my shields. يا في team ثاني وراهم. Our surroundings. يا yep, raise raise ابو خلود. Healing my wounds. ب raise ب raise انا. ما اخذ بنات حد ما اخذ. الحين يبي ياخذ. الحين يبي ياخذ. Marking our surroundings. Get ready. It's zipline time. Recharging my shield. Reloading. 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 Need to Shots fired at me. ثواني ما اقدر. Downed a hostile. Reloading. Another squad's attacking. Focus. لا. Down. I took an enemy's life. Giving my shields a recharge. Bless me with sight. It's just you and me, friend. Let's not die. لا، ما عندي grapple. Shields. Scanning the area. I am taking fire. حلو ابو خالد عندك جاه. I am repairing myself. دقيقة دقيقة ب heal. Giving my shields a recharge. Using grapple. I have been لما اللاعب يا اخي والله العظيم انك قحبة، والله اني بطيت طيزك والله. Battling the enemy. Making contact with enemy. ابو خالد، انا مقصر بشيء؟ انا ذابح البانجو فنشن، انا مالي دخل. انا اللي عندي جاتي ذبحته وقاعد ادق سلات. انت بنفس الوقت كنت رايح تبشل هذا، ما اقدر ادق سلات واجيك. جيت بجي عندك، ذبحوني ال team الثاني الكحاب من الشباك مبيكين. اجيب زق. Airship، airship سبايسي. قبل سبايسي، قبل يوم كنت تقول لي بلعب حسابك بتزرفه ولا لا؟ والله يعني تحس عادي لو اعطيتك تلعب في الحساب؟ عندك نرد بس خلاص تلوت ال boost هاك. عمر تسمع؟ خفت انت صح؟ شفت اكبر منك وخفت. اشتكي عليه، اشتكي عليه، اشتكي عليه. قولونا يا عمي تلاقي داش تهريب صباحه. بل اسمع حمود. عم الدان ال leak جديد، تصور يجيك ال leak، ما تصور ما يجيك شيء. The gust of wind calls our victory. Follow me if you want to win. This is my favorite part. This is your champion. حوثي ضرب مخازن بترول في الامارات. يب التحالف يب شو ما صار له ثلاث مخازن احترقت كاملة. بغلود يومك حبيبي. Drones سبايسي، drones في drones صعب انك يا بس صعب تسوي detect. انا بنزل باخذ نفس المكان هني. يلا ال contest وين عمر؟ لعيوني والله 1 v 3 ولا يا عمي ليش 1 v 3 roll. لقيت على اللوبه وعلى ال Wraith. ال Wraith لقى بنفسجي وعندهم صواب ازرق بعد. تلحقني هنا. I fought nightmares all my life. من اللي استلمك؟ انا اول شيء شوف ال Wraith نزل عندي، ما لقى سلاح، اخذت له سلاحه. ضربته شرد، جلوبه كسرته. زين، بعد ما كسرته راح اخذ صواب ازرق. زين، ال Wraith انضرب، ما ادري من ممكن ضربه، راح ال Wraith لقى صواب بنفسجي، خذ لك، يلا روح. روح. والله بخيت مرات ما اقدر نسوي شيء، كسم الحظ، والله حظنا زق، والله حظنا زق. yep، ما ادري كيف، والله ما اعرف كيف يحصلون. انا احنا شوف خلينا نشوف لنا نزله محترمه، ننزل عدل عشان على الاقل نكون قريبين من بعض لو واحد ما حصل سلاح. بعد درج هم يستلمون، احس من برا، من برا على الاقل يمديك تلعب عبابة او شيء. اخوي تعرف ال fight اللي من البداية؟ yep. وانا كان لازم اجي من الباب الثاني، يوم جيت من الباب الثاني انت على الدرج، كانوا اثنين جاي لك، ال Wraith واللوبة اشوفهم. بس والله بخلود، والله سواب ازرق وبنفسجي في نفس الغرفة، والله في نفس الغرفة. انا من الحظ.